عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المشاهدين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. في هذا الفيديو غنحاولوا نشوفوا واحد الريزومي ديال لي زورينتاسيون بيداغوجيك ريلاتيف à l'enseignement du français au cycle primaire ديال 2020 2021. دونك غنشوفوا يعني واحد الملخص ديال التوجيهات البيداغوجية المتعلقة يعني بالتعليم الابتدائي، يعني مادة اللغة الفرنسية. إذن غيكون البلان ديال هاد السلسلة اللي غندير على هاد التوجيهات غيكون على هاد الشاكلة: لو بلان دو لا بريزونطاسيون، غنطرقوا لانتروديكسيون، غنشوفوا لي فوندمون يعني الأسس، ابخي غنشوفوا لي زورينتاسيون ريلاتيف au domaine d'activité. Après, on a choix méthodologique, la communication orale, la lecture, la production de l'écrit et les activités de langue. On a le projet de classe, on a les stratégies d'apprentissage, on a l'évaluation, soutien et les activités intégrées, on a les habilités et les capacités à développer, et on a aussi les organisations des apprentissages. دونك بالنسبه لهاد التوجيهات غتنفع يعني المترشحين يعني للتعليم الابتدائي في الديداكتيك خاصه. دونك نبداو بالنسبه للانتروداكسيون. dans un rapport d'équilibre, d'harmonie, de continuité et de cohérence entre les 6 années du cycle de l'enseignement primaire. يعني c'est-à-dire أن يعني في العلاقة ديال التوازن والتماسك والاستمرارية وكذلك التعاون بين السنوات الست ديال السلك الابتدائي. La présente présentation met en exergue les orientations pédagogiques relatives. يعني هذا سميتو يعني هذا العرض التقديمي كيسلط الضوء على التوجيهات البيداغوجية، يعني met en exergue les orientations pédagogiques relatives à l'enseignement ou bien à l'apprentissage du français dans ce cycle، يعني في هذا السلك ديال الابتدائي. Donc بالنسبة لي fondements comme le stipule le livre blanc، يعني كما نص الكتاب الأبيض، la vision stratégique de la réforme 2015-2030، يعني الرؤية الاستراتيجية لإصلاح التعليم 2015-2030، et le curriculum ajusté des 4 premières années de l'enseignement primaire، وكذلك المنهاج المنقح للسنوات الأربع ديال الابتدائي. L'enseignement du français au Maroc se base، يعني التعليم ديال الفرنسية في المغرب كيتبازا se base de par son statut، يعني الوضعية la statut sur un certain nombre de fondements، يعني sur un certain nombre، يعني على واحد المجموعة ديال الأسس qui permettent de définir les profils d'entrée، يعني كيتأسس على مجموعة من الأسس اللي كتسمح لنا باش نعرفوا les profils d'entrée et de sortie، ainsi que les compétences à développer، يعني التركيفيات اللي خصنا نديفلوبيوها نطوروها، et qui oriente le choix des contenus à enseigner، يعني واللي كتوجهنا الاختيار ديال المحتوى اللي بغينا ندرسوه à enseigner. des démarches pédagogiques، يعني المقاربات البيداغوجية، et des approches didactiques adoptées، يعني والمقاربات الديداكتيكية اللي خصنا نعتمدوها. Donc l'enseignement ou bien apprentissage du français langue étrangère obéit au principe suivant، يعني أن التعليم ديال الفرنسية اللي هي لغة أجنبية كتخضع لمجموعة من المبادئ. لو بروميير برانسيب ان كادر بورتور دو فالور، يعني أن الإطار كيحمل القيم، مجموعة من القيم. لو دوزيام برانسيب ان ابرونتيساج، يعني أي تعلم فونكسيونيل، يعني تعلم وظيفي، اكسي
sur le développement des compétences. يعني كيتمركز sur le développement تطوير ديال الكفايات. بالنسبة le principe 3 une approche fondée sur l'action. يعني أي مقاربة كتكون كتأسس fondée sur l'action يعني على الفعل. une action centrée كيتمركز على l'apprenant ou bien l'apprenante. يعني أن كل فعل تعلمي كيتمركز على يعني المتعلم، يعني على التلميذ. بالنسبة لو برانسيب 4 ان ابرونتيساج يعني أن التعلم كيكون كولابوراتيف، يعني تعاوني، انتراكتيف يعني تفاعلي، اي سوليدير تضامني. بالنسبة للبرانسيب 5 une approche ouverte à la différenciation pédagogique، يعني أن المقاربة كتكون مفتوحة على الاختلاف البيداغوجي. donc le dernier principe une approche qui exploite les TIS، يعني هي مقاربة كتستغل لي تيس. لي تيس كيعنيو لي تكنولوجي دو لانفورماسيون اي دو كومونيكاسيون، يعني تكنولوجيا المعلومات والتواصل، اي لي زاكتيفيتي انتيغري والأنشطة المندمجة. دونك بالنسبة لي زوريونتاسيون ريلاتيف او دومين داكتيفيتي عندنا بالنسبة لاكتيفيتي دو لونغ كاين لا كومبريهنسيون دو لورال، يعني الفهم ديال يعني الفهم الشفهي يعني دو لورال. كاين لا كومبريهنسيون دو ليكري يعني فهم المقروء ولا الفهم الكتابي. بالنسبة كاين لا برودكسيون دو لورال يعني إنتاج الشفهي، وكاين لا برودكسيون دو ليكريت اللي هو الإنتاج الكتابي. بالنسبة لي شوا ميثودولوجيك ديال لاكتيفيتي دو لونغ كاينين 4 ايتاب برينسيبال. كاين ليتاب اوبسيرفاسيون ديكوفيرت يعني الملاحظة والاكتشاف. دونك وصلنا لافان ديال الفيديو. ارجو ان ينال هذا الفيديو اعجابكم ورضاكم، وكنتمنى تكونوا يعني استفدتوا معنا. وإلا كنتوا اول مره كتشاهدوا الفيديوهات ديالي على القناه، ما تنساوش يعني تشتركوا في القناه وتفعلوا جرس الاشعارات ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم.